اليوم يا خيتي فقرة البقولة. بسم الله. ودابا يا خيتي من بعد فاش نقيناها غادي نغسلوها. ودابا هنا غادي نخلي هاد السقطر، عاد نلتقي في مرحلة القص. ودابا من بعد فاش قطعناها غادي نديرو الحامض في الماء ونديروها تفور. ودابا غادي نديروها في كسكاس. ودابا وهنا خيتي من بعد فاش سالت البقوله فورناها، شوفوا كيف صافي. دابا غادي نبداو نقليوها. هنا تقريبا كنخليوها 10 دقائق حتى كتدخلها الشرموله. هنا خيتي سالينا البقوله مع خبيز ديال الزرع.